السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غنديرو أول حصة عندنا في الأريثميتيك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لا ديفيزيون أوكليديان، نشوفو لا غولاسيون ديفيزي، نشوفو واحد البروبوزيسيون. دونك نحاولو نديمونطريو على بعض لي بروبوزيسيون اللي عندنا هنايا. كما كتشوفو هادشي كامل رابيل مراجعة لداكشي اللي شفناه في السنوات اللي فايتين. ضروري خاصنا نضبطوه باش اننا ما نلقاوش مشكل من بعد في الحصص الجايين ان شاء الله بالنسبه للاريثميتيك. الوغ نبداو باول حاجه وهي لا ديفيزيون اوكليديان. حيت كنهضروا على ديفيزيون اوكليديان شي سامبلومون هي القسمه، شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ كيكون عندنا ا و بي، دونك اشنو كنديرو دابا؟ كنقسمو بي على ا، صافي. بي كنقسموها على ا، اشنو كتعطينا؟ كتعطينا كيو وكتعطينا واحد الباقي ار. شي سامبلومون كنا كنقولوا ان ا كتساوي لنا بي في كيو بلس ار، شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ هذه هي لا ديفيزيون اوكليديان. نقراو سوا دو اونتيي ا اي بي، حيث ان ا كتنتمي لنا للمجموعه زد. المجموعه زد وهي المجموعه اللي ما فيهاش الاعداد اللي ما فيهمش الفاصله، صافي. يعني الاعداد اللي ما فيهمش الفاصله سي سامبلومون كانوا سالبين موجبين راه كينتميو لزد، ناقص واحد ناقص خمسة 10 6 كينتميو لزد. بينما بي كتنتمي للمجموعة ان اطوال، يعني كتنتمي للمجموعة اللي فيها واحد جوج ثلاثة أربعة. دونك الصفر والأعداد السالبة والأعداد اللي مفيهمش اللي فيهم فاصلة ما داخلينش عندنا في لونسومبل ان اطوال. الوغ il existe يوجد عنصران كي اي ار وحيدان اونيك، صافي. ما يمكنش تلقى كي ار وحدين اخرين. يعني تلقى اكزومبل هنايا نسميوها كيو بريم و ار بريم كيلعبوا نفس الدور اللي كيلعبوا كيو ار. لا، ما يمكنش. الا لقيتيهم تلقى انهم كيتساووا، يعني انها اونيك. ما يمكنش تلقى جوج ثلاثه د العناصر اللي كيلعبوا الدور ديال الباقي، امبوسيبل، صافي. الو نكملوا. طول كو ا كتساوي لنا بي في كيو بلس ار، سي سامبلومون. حيث ان ار الباقي ديالنا فإنه كيكون مالو، كيكون بوزيتيف أكبر أو يساوي صفر، وكيكون صغر من بي ضروري، صافي. إلا كان كبر من بي كنكملو القسمة ديالنا حتى كيولي أصغر من بي عاد كنحبسو، سي تري بيان. ألوغ شنو كيتسمى لنا كيو؟ كيو وهو لوكواسيون، ليكواسيون هي اللي كتكون عندنا هنايا، هو كيو. ألوغ بالنسبة لإر وهو الباقي لو ريست، مكاين. دونك هادشي مضبوط، هادشي راه باين. الوغ نشوفو لا غولاسيون ديفيزي. فوقاش كنقولو ان ا ديفيز بي ولا بي ديفيز ا اكسيتيرا. الوغ نقراو الديفينيسيون ديالنا. سوا ا كينتمي لنا زد و بي كينتمي لنا زد اطوال، يعني بي كيخالف لنا الصفر، مزيان. lorsque il existe k appartient à z طول كو ا كتساوي لنا بي في k on a de que B divise A. شي سامبلومون إلا جينا نقارنو لا غولاسيون الأولى، إلا درنا لا ديفيزيون أوكليديان ولقينا أن A كتساوي لنا كيو في B، حيث أن R لقيناه R لقينا كيساوي لنا زيرو، يعني لو غيست الباقي ديالنا كيساوي لنا زيرو. هذا كيعني أن B فإنه ديفيز B كيقسم لنا A، ديفيز A. كنقولو أن B ديفيز A، أو نوطي B divise A بهذا الشكل هذا. سي تري بيان. Alors BZ le ensemble de nombres divisibles par B. سي سامبلومون هما يعني شكون اللي كنحطو بي زد. اشنو كتساوي لنا بي زد؟ هما لي ملتيبل مضاعفات ديال بي كنحطوهم هنايا، يعني كاب بي. مزيان، كاب بي كينتمي لنا زد، حيث ان هاد كا هذا ابارتيان ا زد، المضاعفات ديالو. يعني بي يقدر يكون كيساوي واحد جوج ثلاثة أربعة اكسيتيرا. سي تري بيان. الوغ نمحيو هاد البارتي ونكملو. دونك هادشي باين. دونك بي زد هما لو انسومبل دو نومبر ديفيزيبل بار بي. مزيان. الا كانت بي ديفيز ا نقدروا ننطقوها ا ملتيبلي دو زد. مزيان.
اكزومبل نعطيو لي زيكزومبل باش نفهمو لينا هادشي. دونك هادشي راه باين شي حاجه بسيطه. الوغ اكزومبل 5 ديفيزي 20 كيقسم لنا 20. علاش 5 كيقسم لنا 20؟ هنا 5 فهاد ليكزومبل شكون هو بي، وهذا هو ا صافي. الوغ بي ديفيز ا يعني 5 كيقسم لنا 20، هذا كيعني ان ا يعني 20 فإنها كتساوي لنا 5 فوا واحد ك، واحد العدد ك. شكون هو هاد ك هذا؟ هو 4. دونك وهذا 4 هذا عندنا انه كينتمي لنا الزيد. داكشي علاش قلنا ان 5 ديفيز 20. مزيان. الوغ الا كان 5 ديفيز 20 فإن 20 هو من المضاعفات ديال 5. 20 ملتيبلي دو 5 يعني 20 من المضاعفات ديال 5 ديال 5. سي سامبلومون هادشي باين. الوغ بروبوزيسيون. الوغ شنو كيقولك ا ديفيز بي. الا كانت ا ديفيز بي فإن لو انسومبل دو نومبر ديفيزيبل باغ بي اونكلي ضمن لو نومبر ديفيزيبل لو انسومبل دو نومبر ديفيزيبل باغ ا. سي سامبلومون بروبريتي باينه. تاني حاجه انه الا كانت عندنا ا ابارتيان ا زد فإن ا ديفيز ا كتقسم راسها. علاش؟ لان الباقي زيرو. 5 كتقسم لنا 5. سي سامبلومون صافي. الوغ pour toute A où B appartient à Z فإن A divise B et B divise A. هذا كيعني أن B كتساوي لنا أو كتساوي بلوس ولا موان B. دونك راه باينة إلا كانت A كتقسم B و B كيقسم A فإن B كتساوي لنا بلوس ولا موان دو A. مزيان. لا بروبوزيسيون الثالثة أن A divise B alors فإن A divise لندا في B. سي سامبلومون نقدروا نديرو ديمونستراسيون ديال نديمونطريو عليها شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نحاولوا نبداو. الوغ شنو حنا بغينا نديمونطريو؟ بغينا اننا نبينو انه الا كان عندنا ا ديفيز بي الوغ فان ا ديفيز لندا في بي. سي تري بيان. يعني المعطيات اللي عندنا هو عندنا اول حاجه ان ا ديفيز بي. مزيان سي تري بيان. الهدف ديالنا هو اننا نوصلو ان ا ديفيز لندا في بي. مزيان. هذا كي امبليك اش؟ الوغ فوقاش كتكون ا كتقسم لنا لندا دو بي؟ الا كانت لندا دو بي كتساوي لنا ا فوا واحد العدد كينتمي لزد. صافي. ا فوا واحد العدد سي بريم ولا نسميوه سي بريم، المهم انه ينتمي لزد. هنا كنقولوا ان لندا ان ا ديفيز لندا دو بي. مزيان. هادشي علاش خاصنا نوصلو. سي تري بيان. دونك عندنا هاد المعطيات. هذا كي امبليك انه الا كانت ا ديفيز بي يعني انها كتكتب على شكل بي كتساوي لنا ا فوا اكس. نسميوها اكس. اكس المهم ان اكس ابارتيان ا زد. سي بيان. الوغ حيث ان اكس ابارتيان ا زد افيك نكتبو هنايا ان اكس ابارتيان ا زد. الوغ هنايا كما كتشوفوا بي ديفيز ا دونك ا كتساوي لنا بي في ك حيث ك ابارتيان ا زد. لا ميم شوز هنا ا ديفيز بي يعني كيتكتب على شكل بي كتساوي لنا ا اكس بينما ان اكس ابارتيان ا زد. الهدف ديالنا نوصلو لندا بي يعني نضربو هادي في لندا. دونك هادي كي امبليك ان لندا في بي كتساوي لنا ا عامل على لندا في اكس. مزيان. الوغ هادي راه ا باش ما تخلفناش مع لندا. ها دونك هادي خاصها تكون كتنتمي لنا للزد. دونك الا انتمى لنا للزد لقينا افيك سي سامبلومون عندنا افيك اشنو عندنا لندا كتنتمي للزد، عندنا حتى اكس كتنتمي للزد يعني الضرب ديالهم راه كينتمي للزد. سي سامبلومون صافي. الضرب ديالهم غادي يبقى كينتمي للزد افيك لندا اكس ابارتيان ا زد. الوغ هذا كي امبليك ان ا اللي عندنا هنايا
فإنها ديفيز لاندا دو بي، يعني أن أ كتقسم لينا ملتيبل ديال المضاعفات ديال بي، ملتيبل دو بي. دونك حنا ديمونطرينا ليها، دونك شي حاجة بسيطة بزاف. نفس الفكرة بالنسبة للأخرى، إلا مشينا لسي نحاولو أننا نديرو نفس لا ميثود. ألوغ عندنا سي ها أ ديفيز بي إي أ ديفيز سي. إلا كانت أ ديفيز سي هذا كي امبليك أن سي فإنها كتساوي لنا أ فوا إكس بريم، نسميوها إكس بريم، حيث أن إكس بريم أبارتيان أ زد. صافي سي بيان، يعني كيعني أن هذا أن حنا اش بغينا هنايا اشنو عندنا هنا نو، يعني نضربو هادي في نو، يعني أن نو إلا ضربناها في سي اشنو تساوي لنا؟ تساوي لنا أ في إكس بريم في نو. صافي نخدمو هاد الرموز اللي عندنا هنايا في هاد البروبريتي باش نديمونطريو عليها. سي تري بيان. دونك باستخدام هاد جوج غولاسيون غادي نستنتج ان A ديفيز لاندا بي بلس نو سي سامبلومون. الوغ شنو غادي ندير؟ غنحاول نخدم انا بهاد ليدي وهادي، غندير الجمع. دونك هاد جوج هادو غادي امبليكيو ان هادي زائد هادي، يعني لاندا بي زائد نو سي شنو تساوي لنا؟ هتساوي لنا ا عامل على لاندا دو اكس بلس ا عامل على اكس بريم نو. مزيان، غنحاول انني نعمل بأ، يعني تعطينا لاندا بي زائد نو سي هنا كتساوي لنا ا عامل على ا اكس زائد اكس بريم نو. مزيان. فوقاش كتقسم لنا هذا؟ الا كانت هذا كينتمي لنا الزد. مزيان، عندنا ان اي اكس بريم اي نو كاملين كينتميو للزد، دونك الا جمعناهم ضربناهم غادي يبقاو كينتميو للزد. دونك افيك هنكتبو انايا، بما ان هذا كينتمي للزد يعني ان هذا كينتمي للزد، يعني اكس زائد اكس بريم نو فإنه كينتمي للزد. هذا اش كيعني؟ هذا كيعني كي امبليك ان ا ديفيز هادشي اللي عندنا هنايا لاندا بي بلس نو سي. سي تري بيان، فهمتوها؟ دونك شي حاجه بسيطه بزاف. نمحيو. الوغ بالنسبه لا بروبريتي سيتا شنو كيقولك فيها؟ كيقولك ا ديفيز بي اي بي ديفيز سي. هذا كيعني ان ا ديفيز سي. هذه حتى تقدر ديمونطريها بشكل بسيط بزاف. شي سامبلومون اشنو عندنا ا عندنا ا ديفيز بي اي بي ديفيز سي. مزيان، هذا كي امبليك انه اكزيست يوجد واحد العنصرين نسميوهم اكس ايغريك ابارتيان ا زد. صافي، حيث ان بي كتساوي لنا ا اكس. مزيان، لان ا ديفيز بي اي ا ديفيز بي، وعندنا هنا بي ديفيز سي، يعني سي كتساوي لنا بي في إيكغيك. سي تخي بيان، حيت الآن مازال ما درنا حتى حاجة من ضمان هادشي. دونك إلا كانت أ كتقسم لنا بي و بي كتقسم لنا سي تكتبو على هاد الشكل هذا. سي تخي بيان. الهدف ديالنا هو شنو نبينو أن أ ديفيز سي، أ ديفيز سي يعني اش؟ يعني أن سي خاصها تساوي لنا أ في واحد نسميوه إكس أبارتيان أ زد. المهم يعني خاصنا نلقاو هاد الكتابة هادي. مزيان، ها هي سي خاصنا ا سهله. هاد بي هادي غنروبلاسيها بهنايا. هذا كي امبليك ان سي كتساوي لنا هاد بي هادي غنروبلاسيها ب ا اكس، ياك؟ هاد بي ا اكس ايغريك غنديرو الاقواس هكا. دابا فوقاش ا كديفيزي لنا سي الا كانت اكس ايغريك ابارتيان ا زد افيك ديريكتومون اكس ايغريك ابارتيان ا زد. علاش كينتميو لزد؟ لان عندنا اكس كينتمي لزد و ايغريك كينتمي لزد، دونك الضرب ديالهم راه كينتمي لزد. دونك من هنا كنقولو ان كنستنتجو دونك ا ديفيز سي. ا كتقسم لنا سي، تكتبات على هاد الشكل.
شي سامبلومون. دونك هادشي اللي كاين. دونك لا ميم شوز حتى هادي تقدروا ديمونطريو ليها ا ديفيز بي اي سي ديفيز دي. هذا كيعني ان ا في سي ديفيز بي في دي. ا في سي ديفيز بي في دي. سي تري بيان. دونك نتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله بالنسبه للكور ديال الاريثميتيك على القناه ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك.